اللغة اليابانية من أصعب اللغات، هي تقريبا مبدئيا كده 46 حرف. النهاردة أنا جايب لكم الآلة الكاتبة اللي اتعملت في الخمسينات، إنتاج شركة توشيبا، ودي بتكتب الحروف اليابانية. ركز بقى معايا كده وشوف شكلها كان عامل ازاي. من أصعب ومن أدق الآلات اللي اتعملت في فترة الخمسينات. يا رب تعجبكم. لو عجبك الفيديو يا ريت تشاركه، وإن شاء الله بإذن الله بكرة أجيب لك آلة كاتبة أقدم شوية.